السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو آخر من فيديوهات سلسلة دروس الأباكوس. في هذا الفيديو إن شاء الله غنخدمو لا سويت البارتي دو من ليكزيرسيس. هاد ليكزيرسيس دو غنخدمو فيه اون بلاك افيك شارج ريبارتي بحال البلاك السالفة افيك اون ليزون في l'extrémité encastrée modèle de Young coefficient de Poisson 0,3 ou une charge répartie في l'extrémité les sigma est égal 2000. D'abord نشوف الكيستيون créer une plaque Q8. هاد l'exercice غنخدمو في Q8 بخلاف l'exercice السالف خدمنا في Q4. نشوفو كيفاش غندخلو لي فورس وكيفاش كيتغير لي نومبر دياليمون. هاد كنبغيو نديرو ميش ديك البلاك ديالنا، كنشدو لي نومبر ديليمون كنقسموهم على جوج. مثلا عطاونا ان اكس تيكال 21، لي نومبر ديليمون هي 20 كنقسمو على جوج الا بغينا ندخلو. علاش؟ حيت كيكون عندنا شاك كاز كتكون فيه واحد نو زايده في الوسط. هادشي اللي كيخلينا باش نقسمو لي نومبر ديليمون على جوج، لان لي نومبر ديليمون في ديك هاد السيرفاس هادي غتضاعف، غتولي جوج. الا دخلنا 20 غتولي 40. داكشي علاش كنقسمو على جوج باش يكون لي نومبر ديليمون 20. وكذلك ان ايكغيك غنقسمو ندخلو 5 10. متفقين؟ يلا على بركة الله نكريو بلاك ديالنا ونكملو المعطيات. créer une plaque 3D déformable shell continue. créer une plaque longueur largeur 50 طول 100. اوكي داون. هذه البلاك ديالنا نعطيو دي بروبريتي ميكانيكال الاستيك موديل دي يونغ 27000 coefficient de Poisson 0,3. اوكي البروبريتي هما هادو. créer une section continue نعطوها هاد السيكسيون اللي كرينا ديجا شيل هوموجين نعطوها الفالور 1. اوكي بون دابا السيكسيون ديالنا تخيات غندوزو للاسامبلي. اوكي عندنا اون سول بارتي ستيب مود ستاتيك كري اون ستيب كونتينيو. اوكي نمشو المود اللاود اللي كندخلو فيه لي ليزون ديالنا. هاد الحرف هذا اونكاستري. داون نمشو لي فورس ما ندخلوش في هاد المرحله هادي حتى المرحله المقبله. نمشو ميش كيو 4. كاين المشكل عندنا في ميش، خصك ترد البال في ميش. الا عطاك لي نومبر دي 21 خصك ترد لي نومبر ديليمون باغ اكزومبل 20 و ديفيزيها باغ 2 اللي هي 10. وإلا عطاك 11 كتنقص واحد و كتقسم على جوج اللي هي 5. شوفوا كيفاش غنديرو. بارت نختارو هاد اللاكس باغ اكزومبل. مع هاد اللاكس هذا نديرو داون باي نومبر. كيما قلت لكم هاد اللاكس هذا نديرو فيه 5. عطاونا 11 نو، يعني 11 ناقص 1 هي 10 ديفيزي باغ 2 هي 5 إليمون. غنتعرفو على كيفاش علاش اخترنا هاد البارتي بالضبط، لان شاك نو غنقسمو على جوج. هذيك هي كي 8. شاك إليمون غيتقسم على جوج، يعني الا جمعنا لا الصوم ديال ليليمون 5 بجوج هي 10. دابا هي 11 نو اللي عطاو عندنا. دابا ندوزو ندخلو لي نو في لاكس اكس. داون نعطو 10
21 moins 1 هي 20 divisé par 2 هي 10. اوكي دابا نمشو نديرو الهش نشوفو فاش خدامين بغا فيهم كي 4 ولا كي 8. دابا خدامين في كي 4 4 خصنا نحولوهم لكي 8. كتجي لهاد الايقونه هادي كدير كادراتيك اوكي ندير ايميج كتجي لهاد الايقونه هادي كدير كادراتيك اوكي وين اوكي كنديرو ميش نشوفو البلاك ديالنا واش فيها كي 4 مازال كي 8. دابا كيما كتشوفو كي 8 1 2 3 4 5 6 7 8 وين شاك كاز فيه وين. دابا عرفتو علاش قلت لكم نقسمو لي نومبر دي ليمون بار 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 9 يعني 11 اللي غتولي 10 ديال ليهم. يعني لي نوطاسيون اللي كاينين في ليكزارسيس حافظنا عليهم ولكن في كي 8 كنخدمو بواحد الطريقه اخرى ماشي بحال كي 4. هذا هو البروبليم اللي كاين في هاد كي 8. كنتمنى من الله تكون استفدتوا منه. دابا نشوفوا لي فورس كيفاش غندخلوهم. لي فورس كاين واحد المشكل حتى في لي فورس. هاد لي بوين هادي كانوا كيو هاد لي بوين كانوا 4 كيو وهاد لي بوين كانوا 2 كيو. هاد لي بوين 4 كيو 2 كيو 4 كيو 2 كيو 4 كيو 2 كيو 4 كيو كيو. وكنديرو لا سوم دو كيو est égal sigma fois surface هي اللي كتعطينا الفورس. سيغما في السيرفاس اللي كتعطينا الفورس. خصنا ضروري نديروها في السيرفاس باش نحصلو على الفورس. دونك غنشدو نديرو لا سوم ديال لو كي باغ اكزومبل 1 2 3 اي 4 اي 5. 5 في 4 اي 20 زائد 1 2 3 4 4 في 2 هي 8 زائد 2 اللي كاين في الجناب هي 10 يعني 30 نو اللي كاين في هاد ليكستريميتي. 30 كيو est égal سيغما في سيرفاس. يعني سيغما سيرفاس ديفيزي بار 30 كتعطينا كيو. يعني كنشدو 2000 مضروبة في سيرفاس. سيرفاس اشنا هي 50 يعني الطول في العرض. العرض اللي عندنا هنا ليبيسور مهمل ياك مهمل يعني نعطوه 1 يعني 50 في 1 50 مليمتر. خصنا نحولوها لمتر يعني 0.05 متر مضروب في 2000 باسكال ديفيزي بار 20 ونشوفو شحال غتعطينا بار 30 ونشوفو شحال غتعطينا كيو. وكل بوين غنضربوها في المعامل ديالها وندخلو لي سيت ديالنا مع العلم بان عندنا 3 ديال لي فورس كيو 4 كيو 2 كيو. يعني غندخلو 3 ديال لي سيت. تشوفوا كيفاش غنكريو هاد لي سيت هادو. تابعونا. سيت كري بروميير سيت اللي غيكونوا فيه دوك لي سيت اللي كاينين بالجناب اول و ثاني داون 2 نو با سيت 1. غنمشيو نكريو سيت 2 كريي نو هانتوما هادو اللي كاينين اللي فيهم هاد الحرف 4 نو فيهم 2 نديرو داون 4 9 6 2. غنمشيو نديرو تولز سيت كري نو كونتينيو. غنمشيو للسيت اللي كاين هنايا مع هذا غنعطيهم 4 كيو بعد هما لي نو اللي عندنا داون 5 نو في سيت نيميرو 3. دابا ندخلو لي فورس ديالنا كما قلت لكم سالفا. غنحدو كي اول حاجه نديرو بوتيت كالكول 2000 سيغما هي 2000 مضروبه في السيرفاس اللي قلت لكم بان 0,05 est égal 100 divisé
باغ 30 نقسمو على 30. شوفو واش راه تعطينا. 30 هي لاسون دو كو 3.333. هذه هي الفورس الاولى اللي ندخلوها في اللود. فورس كونسونطريك كونتينيو. نمشيو لهاد الايقونه هادي اللي فيها سيت 1 ندخلو القيمه ديالنا لان كي كتحتوي على ان سول كي اللي هي 3.333. دونك هذه هي الفورس ديالنا الاولى. ندوزو الفورس كونسونطريك الثاني كونتينيو سيت نيميرو 2. الا قلت لكم كنضربو في جوج نجو للكالكول نضربو في جوج ان كي نضربو في 2 اتيغال 6.6666 يعني 6.6666. اوكي دابا لي فورس ديالنا في دو كي تكريا. ندوزو للسيت نيميرو 3. سيت نيميرو 3 كونتينيو نحدو نضربو في 2 13.333. دابا هذه هي الفورس ديالنا 4 كي. كما كتشوفوا لي فورس ديالنا تكريها. دابا على بركة الله نديرو مود جو كريي كونتينيو. اوكي سبميت. اوكي ونشوفوا واش غطلع لنا سكسي فايل. دابا سكسي فايل لما نديرو على اتمي وجه الريزولتا. نشوفوا الريزولتا ديالنا. الريزولتا ديالنا ديال ديفورماسيون ونشوفوا ديال ليتا انيسيال ليتا فينال. نديرو بوتيت زوم الشكل ديالنا. دابا هذا هو الشكل ديالنا. درنا ليه تراكسيون وخدمنا في كي 8. دونك نمشيو نحدو الاسئله اللي باقيين لينا في ليكزارسيس اللي غنحدوهم انطلاقا من الفيزواليزاسيون هاد البلاك هادي. دابا غنمشيو التمرين ديالنا اللي كيقول لك عطيني ريفيرونس كيسيون نيميرو 4. الريفيرونس كما قلت لكم سالفا كنمشيو لمود ميش هاد الايقونه هادي. الريفيرونس ديالنا هو وين بارك كذا هاد اللين كامل. هذا هو الريفيرونس. نمشيو للكيستيون سويفون اللي كيقول لك دوني لي نومبر دي نو اي ديليمون ديال هاد البلاك هادي. لي نومبر دي نو اي ديليمون كنحدوهم من المود فيزواليزاسيون. كتمشي الا ما عندكمش هاد الارقام هادو كتمشي لهاد الكوموند هادي كتمشي للغبل او كتكشف هاد الكاز هذا وكدير اوكي وكيطلع لك الارقام ديال لينو بالاصفر و ديال ليمون بالازرق. ولا انت كتختار اللون اللي بغيت. دابا نشوفو لي نومبر دي نو اللي عندنا 181 نو و 50 إليمون. دابا هادو هما ليليمون ديالنا و لي نو 181 و 50 إليمون. دابا نمشيو نشوفو الكيستيون لاخر اش كيقول. قال لي كيستيون لاخر دوني لو ديبلاسمون دو نو 10 او دوني لو ديبلاسمون دو نو 10 او لو ديبلاسمون دي ليمون 9. نشوفو نو 10 و ليليمون 9. نو 10 1 2 3 4 5 6 7 نو 10 عطيني سيت هناك الديبلاسمون ديال هاد النو هذا و ليليمون 9. ديبلاسمون الرمز ديالو هو U. وكنمشيو لهاد الايقونه هادي كنختارو نو بروب فالوي كريي على هاد البوان هادي. دابا حنا بغينا لي نو فكلشي لي دايريكسيون غنختارو نو 10 نزيدو نو 1 باغ اكزومبل نشوفو
عشان حيت نو أ غيكون فيها الماكس ديال ديبلاسمون. نو 10 هادو هما لي كوردوني اوريجينال، و لي كوردوني دو ديفورماسيون هما هادو، و ليليمون اتاشي هو 9 و 10، يعني نو 10 فيه ليليمون اتاشي 9 و 10، و لو ريزولتا دو ديبلاسمون هما هادو. كذلك نو أ اللي كاين في الاكستريميتي اللي كيتعرض للماكس ديال ديبلاسمون، الريزولتا ديالو هي هادي. دابا غنمشيو نحدو ليليمون هسه ليليمون 9 ليليمون 9 ليليمون نو اتاشي هما هادو، لي ديبلاسمون ما اتاش لينا والو. دابا غنمشيو لكيستيون لاخر اللي كيقول لك دوني اللي دابا غنخدمو في الكونترانت. دوني لو كونترانت دو نو 3 او دي 1 او ليليمون 3. اعطيني الكونترانت ديال نو 3 او ليليمون 3. شو الايقونه هادي كما العاده نو بروبابلي وصلنا على الكاز هذا، نختارو نو كلشي هاد الكاز هذا و نختارو نو 3. هادو هما الكوردوني اوريجينال، ديفورماسيون دو كوردوني، إليمون اتاشي و لي ريزولتا ديال ديبلاسمون. دابا حنا بغينا الكونترانت. الكونترانت الرمز ديالو هو 1 9 نعاودو نختارو كلشي لي ديريكسيون نو 3 نو 3 لي زوريجين يعني كوردوني اوريجينال و كوردوني ديال كتبصوا هاد الخانة باش يبان لكم الكوردوني كاملين في لاكس اكس و يغريك و زد، و ليليمون اتاشي لهداك النو، و القيمة ديال الديبلاسمون ديالو، القيمة ديال الكونترانت. معنين بان الكونترانت في لاكس زد مكاينش. دابا هادي هي القراءة المبسطة للنو 3. شوفوا ليليمون 3 اش غيكون فيه هسه. ليليمون 3 غندرسو إليمون 3 كما كتشوفوا عندنا هادو هي القيمة ديال الكونترانت و لي نو اتاشي لهداك ليليمون و إليمون 3. معني بان هاد ليليمون 11 اللي كتعرض للكونترانت ماكس. دونك غنمشيو نشوفو الكيستيون الماجيين. كيقول لك اكسبليكي او سو تروف لو كونترانت ماكس ايمين و كذلك ديبلاسمون ماكس ايمين. باين هاد السؤال هذا. اول حاجه الكونترانت كما كتشوفوا في هذا المفتاح هذا باللون الازرق كاين كونترانت باز تري انفيريور صغير، باللون الاحمر كاين كبير كيدوزو كيكبر. دابا فين كاين اللون الازرق كاين في هاد البوان في هاد السونتر هادي وهنا وهنا. دابا هذا هو اللي كيتعرض له كونترانت صغير بزاف، بما ان هنا اوكاستري ما كيتعرضش بزاف للكونترانت، بخلاف هادو اللي كاينين في الجناب هما اللي كيتعرضوا لواحد الضغط كبير نتيجة هاد الجر اللي كيتعرض ليه ليكستريميتي. دابا هادي هي القراءة المبسطة للكونترانت. ندوزو للديبلاسمون ديالنا. الديبلاسمون ديالنا غالبا كترى الديبلاسمون في البلاصة باش كيتابليكا الفورس. كما كتشوفوا في البلاصة اللي درنا اوكاستري ديبلاسمون بريسك نول ولا نول، لأن عندنا اوكاستري ديبلاسمون نول و روتاسيون نول. و الماكس كتشوفوا بلو كولور روج، يعني كيكون داكن، اللون الاحمر داكن هو اللي كاين في الاكستريميتي، البلاصه باش كنابليكيو الفورس هنا فاش كيوصل الماكس. دابا وصلنا للكيستيون الاخير. كنتمنى من الله يكون عجبكم هذا الفيديو هذا. الى فيديوهات مقبله ان شاء الله. الى عجبكم الفيديو ما تبخلوش علينا بواحد لايك وابوني للصفحه ديالنا في ترقب الجديد. نستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه.
الى فيديوهات مقبله ان شاء الله.